السلام عليكم، مرحبا بكم العائلة زينة تاعنا. على بالي à chaque fois تقولوا لنا عاونونا عاونونا عاونونا، هاد الخطرة جيناكم spécialement باش نقصوا لكم في ال prix ونديروا لكم promotion واعرة كيما راكم تشوفوا. هذه كاع يديك promotion هبال. Voilà، تبعوا معنا la vidéo باش تشوفوا la promotion تاعنا شحال واعرة معاها la table basse. هذه au choix تاعكم، يعني حسب الاختيار. عندكم في هذه la couleur noire وعندكم في la couleur blanche تاعها، يعني تخيروا اللي تخرج عليكم. Voilà، هذه بالنسبة للمقدمة تاعنا. وبرا نمروا الان les détails تاع الصالون هذا اللي راكم تشوفوه. الصالون هذايا راهو la couleur grise، حاجة تبارك الله شابه. كاين بزاف ناس تحب la couleur grise وماشي ال gris sombre، هذا راهو gris فاتح بزاف clair، يعني حاجة متناسقه مع كيما نشوفوا الناس اللي عندها le mur تاعها ابيض ولا الناس اللي عندها الحيط تاعها ابيض، تناسق معاهم وتخرج لكم بزاف شباب، حاجة تبارك الله. Voilà، نشوفوا بلي الجهة تاعو راهي جهة طويلة، راهي الجهة اليمنى كما نشوفوا اللي فيها 2 متر منا، 2 مترات من راني واقف حتى للهي راهي فيها 2 مترات. Voilà، اما بالنسبة للعرض تاعها اللي نشوفوها راهي منا من الطرف تاعها، يعني الذراع تاعها تاع ال fauteuil من هيك حتى لهنا راهو ب2 مترات 50. كاين ناس عندهم le hall تاعهم قلت لكم ولا عندهم الصالون تاعهم صغير، ما يسحقوش مساحة كبيرة كبيرة بزاف. هذا هو الصالون اللي يتناسب معاكم مع احتياجاتكم. Voilà، اما بالنسبة كيما مداري هذا الصالون اللي اسمه كلاسيكي en forme L، راهو ب 5 places كيما راك تشوفوا، 5 places هنايا ثلاثة ومن هيك زوج، تبارك الله. Voilà، اما بالنسبة la densité راهي غنية يعني التعريف، ودائما دائما دائما عند مبليني la densité 30. شوفوا شوفوا الاريحيه، شوفوا القاعدة كيف راهي confortable، soit le dos تاعو ولا l'assise ولا l'accoudoir راهم كاع la densité 30 avec ressort ثاني كما نشوفوا تاع. Voilà، نمروا دوكا الجهة هذه اللي راهي تختلف على الصالون كلاسيكي L اللي مداري نوري لكم les vidéos تاعو. هي هذه الجهة اللي كملت قرايتها منا. Voilà، نقدروا نقولوا هذه اللي كملت قرايتها كانت هنا محدودة على الاطراف، هنا مقسومة، ما كاش هذه الجهة. رانا كملناها لكم complet وجات من ليا حتى للطرف. كاين بزاف ناس يقول لك على ما كملتليش هذه الجهة اللي هنايا. هاي ليك انا كملناها وزدناكم معاها زوج jetés واحد اخرين. Voilà، بعد ما كانوا هكذا غير ثلاثة راهم هادو offerts من عندنا وحاجه تبارك الله. Voilà، اما بالنسبة ثانيت ال pieds تاعو راهم ب le bois hêtre هذاك شباب في la couleur noire. Voilà، اللي خرجت مع la table basse. Voilà، كنا نشوفوها soit في la table basse في هذه la couleur noire ولا في la couleur blanche. Voilà، هذا بالنسبة وثاني بلا ما ننسى l'encadrement تاعها اللي راهو بال bois rouge، وبلا ما ننسى l'encadrement تاعها اللي راهم بال bois rouge، القماش تاعها راه بال anti-tache، حاجة تبارك الله شاب. Voilà، دوكا نمروا لكم la table basse اللي راكم تشوفوها راهي بال bois hêtre هذاك ال solide، راهي ثاني فيها نشوفوا ثاني تحتها فيها espace باش تحطوا فيه الدوزان تاعكم. شوفوا ثاني في البيضة هي كيف راهي تبان. Voilà، حاجة متقونه اتقان كامل الله يبارك. Voilà، نشوفوا ثاني فيها قاعدة زجاجيه. كاين ناس بزاف تحب قاعدة زجاجيه من الفوق اللي تمد لك charme بزاف شباب على la table basse تاعكم. وهذه complet كيما نقول لكم نبداو لكم قبل بال détails ومن بعد نبداو لكم ب les prix تاع الصالون. الصالون هذا راه يدير 7 ملايين و500، وهذه la table basse راه يدير 2 ملايين و900. Voilà، اما بالنسبة للبرومو تاعنا كي تدو هذا الصالون مع هذه la table basse هذه، عفوا la basse هذه، soit هذه ولا في ال noir، راهي تدوها غير ب 10 ملايين فقط وتوصل عندكم حتى للدار بها بدوزان. Voilà، اما بالنسبة الى حبيتو تجوا تشوفوا عندنا في ال showroom كيف راهو جاي هذايا الصالون، ما عليكم غير تجوا لعندنا في قاعة العرض اللي رانا متواجدين بالقليعه ولاية تيبازا مقابل المدرسة الوطنية الدارين. وباش وإلا ما حبيتوش تجوا ما عليكم غير تتصلوا بينا وحنا نتكفلوا بالامر نجيبوا لكم حتى للدار.